مبروك انت عم ان شاء الله يلا يا رجلك يا بدر الليل يا لا يا اللي كسر الروح يا الله وعلي سنة يا بدر ايش عند المعرس ايش عند يا اللي كسر يا هاي يا خير خير بشر غادة وافقت على العرس والزواج لا لا اي والله ذمتك والله العظيم احلف راس طيب والله العظيم والله وافقت والله اي والله اي الملعوب ساحر ساحر مبروك مبروك ان شاء الله مبروك يا دكتور بس ابيك تفهمني شلون قدرت تقنعها انها تيوز من شهر العسل شنو هذا؟ تصرفت شلون؟ تصرفت مشكلتك يا اخوي يا صقر انك ما انت قادر تعرف مواهب اخوك لا حرشتك من اليوم عرفتك على راسي على راسي يطول لي عمرك انزين سؤال اخر شناوي تسوي مع بنت عمك شيخه؟ حل هذا وقت ثاني يعني يجيب الاشياء اللي يضيق صدرك لا تكدر لا تكدر قول لي يعني تناوي يعني تسوي فيذا ولا شلون؟ وش فيذا وش فيذا وش فيذاك يطول لي عمرك لا ما يصير بعد شوف انا ماني مسوي معها الا مثل ما قلت لك انا بقولها بروح للكويت بس اهم شيء يا اخوي يطول لي عمرك اهم شيء العرس حار وحار خلاص كله ان شاء الله بكره بكره العرس اي بكره هذا يعني معناها فيذا خلاص بغيت في ذاك والله خلص يطول لك بعدين شغله بعدين شافك بالمطعم كلهم شافوك ما يخالف ما عليك المهم قوم بالواجب هذا اخوي ابشر شو تعبرون فيا العمام انا حاضر اي ابي احسن فندق باحسن مكان بدبي ابشر عمي جناح بس حاضر جناح ملكي وكل شيء على حسابي على حساب عمي ها هو يدفع بس يخصمه من حسابي ان شاء الله طول عمرك يا اخوي يا صقر والله ودي ما ادري ايش اسوي فيك والله ما ادري ايش اسوي فيك والله ما ادري ايش اسوي انا اضبط لك العرس وسوالف العرس كله علي طول عمرك زفه وطقطقه كان لا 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 طقطقه انت تفضح لا تبي طقطقه هذا بيفضحك مسكيتي انت خاف عدو لا لا عمي لا خلنا سكاس يا محوي نجيب الحي سياره طويله ذيك اللي يركب فيها المعاريس يعني شوي يعني ما تبغى طويله وايد اكثر زين اذا شناوي مع شيخه انا عندي لك راي ايش رايك تسمها؟ والله جبتها انت مصدق هذا انا بطالعك شناوي عليها خلاص مثل ما قلت لك انا بقولها بروح الكويت يومين ثلاثه وبعدين هي اصلا بعد الاسبوع الاول تبي تحل وانت قاعد في ذا وانا قاعد في ذاك ذاك على الفرد تشرب شيء مستانس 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 ابي الافراح ابي ابي اشرب بالافراح ان شاء الله بالعز بالعز ان شاء الله اركد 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 اللي اسمه يا الله راد مراهق مره ثانيه الحب الحب حب عمي حب عمي خلص عمي ركبت كل هذا متى بس الحين سويت سند الحين كل شيء سويت كونسيرج عندي داخل لا كونسيرج داخل التليفون انا مش محببني فيك هالسوالف ولا انت ولا بيزه الله يطول بعمرك